لبيك يا أقصى يا حبيبتي يا روح قلبي يا قرة العين يا شقيقتي ويا بسمة وجهي يا أرض فلسطين. أنت أم ونحن أولادك، أنت وردة ونحن عبيرك، أنت بدر ونحن نورك يا أرض فلسطين. نطق أن الشمس ستشرق ولكل ليل نهاية. نطق أن الشمس ستشرق ولكل ليل نهاية، إنما لا بد سينتهي الليل. هذه الأرض جميلة وطاهرة وهكذا ستظل للأبد. نرويك بدمائنا ونفديك أرواحنا، نمطرك بدموعنا، وأمام ربنا سبحانه وتعالى في يوم الدين تشهد التوراة والإنجيل، ويشهد الفرات والنيل، ويشهد ملايين من الرجال، وتشهد ملايين من النساء، بل يشهد العالم أجمع أن أبناءك كانوا يعانقون الشهادة، وحتى النساء كن يشتقن للشهادة. وأطفالك يسارعون إلى الجنة في سبيلك، وفي سبيل حريتك وحرية الأقصى وكرامتي وشرفي، والذي بارك الله حوله، والقبلة الأولى من القبلتين، والذي كان مصلى رسولنا الكريم والأنبياء المرسلين في ليلة الإسراء، ونقول متى نصر الله، كما قال الرسول والذين معه في معركة الأحزاب. متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب. ألا إن نصر الله قريب.